السلام عليكم، كيف الحال؟ اخبار امور؟ عيوني، هسه كل جهاز بمتصفح كروم. متصفح الكروم هو هذا، تمام؟ هذا المتصفح كروم، كل جهاز بهذا المتصفح، وادعي الناس كلها تدخل من هذا المتصفح الكروم للموقع، للشات. موجود هذا المتصفح عندك، تبحث، تكتب شات. هسه ابحث لك شات شباب وبنات، يطلع لك اول رابط. اول رابط هو هذا ابو الصورة الملونة، اول رابط تدخل عليه، هذا الشات. وهذا الدخول زاير عندك، وعندك تسجيل الآن، احنا مسجلين سابقا على التطبيق، ودخول بعضوية. تدخل دخول بعضوية. ركز وياي، انا الاسم خازنة، يعني هذا الاسم مالتي راح ادخل بيه. تمام، دخل الشات، هو دخل الشات تلقائي وطبيعي، ما ابي اي مشكلة. فاتمنى من كل الناس تدخل عن طريق المتصفح وعن طريق الجوجل، والكل تتفاعل ويانا وتتواجد، وكل الهلا، حتى نعطيكم رتب وعضويات لون من ذهب. تمام، الكل تدخل من هذا الجوجل.